السلام عليكم، شلونكم متابعيني؟ ان شاء الله تكونون بخير. طلب من الخوات طلبوا من عندي اسوي مشتريات للمطبخ، فهاي مشتريات سويت مالت المطبخ. هنا اول شي ابدي وياكم، انا اشتريت هاي الصينية، شوفوها شكلها شقد حلو نازك. هاي الصينية اخذتها ب1000، اسعار كلش حلوة ومناسبة، كل وحدة تقدر تشتريها. هاي الصينية ب1000 اخذتها. وذني طبعا ذني اجني لي هدية، انا ما مشتريتها فما اعرف ايش قد سعرها. تصير مثلا للزلاطة، تسوون بيها زلاطة هاي او اي شي بكيفكم انتو. هاي مكاسات تجي وياها. هاي كل خانة بيها مكاستين، يعني 4، يعني 8 مكاسات بيها. شوفوا الالوان ايش قد حلوة، شوفوها جواها هم اكو. شوفوا الالوان مالتها. صراحة خليها على صفحة حتى اراويكم باقي المشتريات. هنا انا اخذت لكم هاي الحافظات، هاي تقدرون تخلون بيها شكر، شاي، بهارات، بكيفكم. هاي اخذتهن ب1000، على 1000 ذني، 3 ب1000. هذين هم اخذتهن على 1000، الوحدة ب1000. هاي اخذتها السلة هاي مال خضرة ب1000. شوفوا الالوان ايش قد حلوة. ذني السلات مال فاكهة، تقدرون تخلون بيها فاكهة وبالثلاجة، فواكه اي شي، مثلا طماطة، فواكه، خيار، كل شي يعني تقدرون تخلون بيها. هاي الوحدة على 1000، اخذت 3 الوان، 3 بيها من جوا هيجي مثل الرجلين، تقدرون يعني تسندوها هيجي توقف. على 1000، 3 اخذت ب3000. واخذت وياكم ذني هم، هاي تقدرون مثلا عجين تسوون بيها مال كليتشة، او عجين عادي مثلا، او تغسلون بيها خس، خضروات، كل شي يصير تخلون بيها. هاي ب1000 اخذتها، وهاي هم اخذتها ب1000. هاي بيها قبغ ب1000 اخذتها. هاي تقدرون مثلا كيك تسوون، يبقى من الكيك تخلوه بيه وتخلوه بالثلاجة، يحفظ لكم الكيك، معجنات، اي شي. هذا اخذت بقالب مال الفلافل، اخذته ب1000. هذا هنا اخذت لكم ورق الزبدة، ورق الزبدة اخذته ب1000. اخذت هاي الخفاقة هم ب1000، هاي تفيدنا للمعجنات من نسوي. اخذت هاي الطاوة الجرانيت داخله كلش حلو واصلي هذا، هاي الطاوة اخذتها ب7. اخذت هذا القالب تقدرون تسوون بيه كيك، تبسي، كل شي يصير بيه. هذا اخذته ب8، هذا السعر ب8 اخذته. واخذت كفر مال موبايل هم شفته بالمحل، يعني هو كل شي يبيع. هذا الكفر كلش عجبني، هذا مو ويا يعني مشتريات المطبخ، بس انا اخذته بنفس المكان نفس المحل اخذته. حلو هذا الكفر عجبني مال موبايل. هذا الكفر اخذته ب5. اخذت هاي القطاعة، هاي القطاعة مال تفاح، وهاي تقطع الموز على شكل موزة. هاي ب1000 اخذتهن. اخذت ذي الحافظات، ذي الحافظات البقوليات اخذتهن، مثلا الحمص، العدس، تقدرون تخلون بيها لوبيا، احسن يعني ما واحد يخليه بكيس ويخليه بالكاونتر، فبالحافظات احسن. هاي الحافظة على 1000 اخذتها، 2 ب2000، بس انا اخذت 4 من عندهن ذني. واخذت هذا النايلون الحراري، تغليف الطعام نغلف بيه الاكل الزايد اللي يبقى، شغلات مثلا كيك، خضروات، كل شي تغلفين بيه. هذا ب1000. اخذت هاي الاسفنجات مال مواعينها هم من نفس المحل، اخذتها على 1000. بيها كم اسفنجة؟ 5 اسفنجات ب1000. وهاي الجلافة مال المواعين، هذا السيم، هم اخذتهن 12 وحدة ب1000، ذني اصليات. اخذت ذني ننظف من الكاونتر بالمطبخ يعني، ذني اخذتهن ب1000. هذا اللاصق مال جروح هم اخذته ب1000، هواية بي، شوفوا شقد بي، هواية بي. هاي بالصيدلية ب2.5 ب3، بس أنا أخذته من حاجة ب1000، ب1000 أخذته. أخذت هاي الحافظة هم بيها قبر، هاي هم أخذتها ب1000. أخذت ذين المواعين 2 بلاستيك كلش حلوات، تقدرون كل شي تستخدموا يعني للفواكه، الكيك، شغلات. هاي ذني على 1000. وأخذت هاي الصينية هم ب1000، شوفوا ايش قد حلوة وناسكة. أخذت لوحات 3، ذني اللوحات على 1000. 3، شوفوهن. وهذني مشترياتي، وإن شاء الله عجبكم الفيديو، وإن شاء الله راح أسوي مشتريات أيضا مال ملابس أطفال مال بنات، وانتظروني إن شاء الله فيديوهاتي الجديدة، ولا تنسوني باللايك والاشتراك بقناتي. مع ألف سلامة.